أنا ارتقى ماما، أهلا يا ماما. أنا ارتقى ماما، أهلا يا ماما، حمدا على السلامة، أهلا يا ماما. Hello hello، alors حنبداو بالفاليزا من برا ومن بعد ندخلوا للداخل. الحاجة الاولى اللي تسحقوها ال carnet de famille، carnet de santé و les analyses توالا باش تدخلوا بهم ان شاء الله تزيدوا. شوفوا هذه العفسة عجبتني بزاف. تحكموا هكا ورقة صغيرة تكتبوا فيها اسم ال bébé ب français وبالعربيه وديروه داخل ال carnet de famille باش كي يكتبوا لكم ما يغلطوش. و même في la valise خلو كامل les coordonnées تاعكم من برا، on sait jamais زيدتو سبيطار normal ولا ما يكتبولكمش بال marqueur. هكا كل حاجة تكون bien organisée ان شاء الله. بسم الله، كي نحل الفاليزا تصيبوا هذه ال sachet فيها غير واش نسحق انا وال bébé الدقيقة الاولى، تسمى نجبد غير هذه ال sachet ونعاود نغلق. هذه ال sachet درت فيها هكا حوايج ال bébé، سقمتهم كامل هكا الله الله باش كل حاجة تكون كيف كيف. درت لها كاع واش تقدر تسحق، on sait jamais غسلوا لها ولا سريب تاع gants، la couche وحوايجها دخاله، ال bonnet، ودرت لها ال grenouillère اللي تلبسها مع التالي، وزدت لها معاهم هذا الحيف باش يكملوا يلووها فيه. كيف كيف انا درت لروحي كلش داخل البيجاما. ديت بيجاما قديمة، وحده قالت لي ديري هكا خير كي تروحي لبلاصتك تعاودي تمسحي وتصيبي روحك bien كلش، لبسي حوايجك الله الله. كيف كيف درت دخل هكا واش نسحق، ديت هذوما les couches culottes جاب لي ربي خير يتلبسوا، ودرت حوايج دخاله اللي نسحقهم فانيك bien sûr، تقاتشر، فولارا، bustier، كاع واش نسحق. شوفوا هذه العفسة شفتها في اليوتيوب بزاف عجبتني. تحكموا les protège-slips تقسموهم وتلصقوهم. نجوزو للفراش، ديت لها هذه الجريريه خوخي الله الله مخيده ما تسحقهاش بصح نديها، ودرت لها معاها هذا الحيف جاي دافي. زديت لها هذا la trousse، دوك نقول لكم واش درت فيها. وهذا العفسة الهايله porte-couches جاي فيها deux côtés، منا les couches ومنا lingettes. وهاي لكم la trousse درتها لي بالنيلو لداخل باش ما يدفق والو هكاك، وغلفتهم ب cellophane parce que مازال باش نزيد. درت لها ال cosmétique، biberon، sucette، دواء الاحمر، دواء تاع الغبرة تاع السرة، serviette قطن، كاع واش نقدر نسحق. Alors هاي لكم الفاليزه كيفاش حتكون مستفه. دوك نروحو لدوزان. انا درت لي هذا sac toilette، bon بدلتو ديت هذا parce que جاني صغير. ديت brosse à dents، ديت gants باش نمسح وجهي ونطرف بالفا ولا بالريحه تاع les bébés، ديت ماء الورد لوجهي، ديت طاسه on sait jamais مع les serviettes نزيد في السبيطار ما نصبش الماء، sac poubelle و papier hygiénique. درت jetable on sait jamais دارنا يكونوا مازال ما جاوش، serviettes لوجهي، les couches، البيجاما اللي مور ما نطرف وكلش نلبسها. درت هذه الساكوشه درت فيها كامل les sous-vêtements باش ما يبقاوش مبحرين، درت فيها شاشيه، ال bandeau، تقاتشر، هذوما les slips jetables بانوا لي ملاح باش نرمي direct، les sous-vêtements هذا pour l'allaitement، و les protège قطعتهم على جال الحليب. Bien sûr بنتوفه باش ما نزلقش فما، ديت وحده شوية عاصية، peignoir على جال البرد و les couches. زدت ديت معايا trousse تاع ماكياج، درت فيها مشطه، مراية، فازلين باش ما نتقشر ولا نكون ناشفة. راني حنوجد الفاليزه تاع البيبيشه ان شاء الله كي تخرج. درت لها التبديله عليكم الصريول الله، هذوما حوايج دخال، هذوك ثلاثة اللي يجوا لداخل كامل ديتهم في الباج، ودرت لها هذا الحيف فانيك في الباج. هذه تاع ال sucette، وهذه السربيته فاني فيها les détails في الباج، وهذيك السريبته هذا ال bon فيزو دخلاني و la couche تقيتشات جاو مع la tenue، ودرت لها les gants ودرت لها turban. شوفوا شوفوا شوفوا. هي ليكم بعد كنغلفها. donc قلت لكم باش ندي هذا ولا ندي الحيف، وصح نديهم في زوج. نديرهم لك شغل راح تغضب. هاي ليكم الفاليزه تاع بنتي، الله واجدة عمري.